أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بكلمات الله التامة من غضبه وعقابه ومن شر عباده ومن همزات الشياطين وإن يحضرون. أعوذ بكلمات الله التامة من غضبه وعقابه ومن شر عباده ومن همزات الشياطين وإن يحضرون. أعوذ بكلمات الله التامة من غضبه ومن شر عباده ومن همزات الشياطين وإن يحضرون. أعوذ بكلمات الله التامة من غضبه وعقابه ومن شر عباده ومن همزات الشياطين وإن يحضرون. أعوذ بكلمات الله التامة من غضبه وعقابه ومن شر عباده ومن همزات الشياطين وإن يحضرون. أعوذ بكلمات الله التامة من غضبه وعقابه ومن شر عباده ومن همزات الشياطين وإن يحضرون. أعوذ بكلمات الله التامة من غضبه وعقابه ومن شر عباده ومن همزات الشياطين. أعوذ بكلمات الله التامة من غضبه وعقابه ومن شر عباده ومن همزات الشياطين وإن يحضرون. أعوذ بكلمات الله التامة من غضبه وعقابه ومن شر عباده ومن همزات الشياطين وإن يحضرون. أعوذ بكلمات الله التامة من غضبه وعقابه ومن شر عباده ومن همزات الشياطين وإن يحضرون. أعوذ بكلمات الله التامة من غضبه وعقابه ومن شر عباده ومن همزات الشياطين وإن يحضرون. يا الجبار يا ذا الجلال والإكرام، يا الجبار يا ذا الجلال والإكرام، يا جبار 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 يا ذا الجلال والإكرام. أعلم أن الله على كل شيء قدير، أعلم أن الله على كل شيء قدير، أعلم أن الله على كل شيء قدير، الله أعلم أن الله على كل شيء قدير، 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 وأن الله قد أحاط بكل شيء علما، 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 وأن الله قد أحاط بكل شيء علما. أعلم أن الله على كل شيء قدير، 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 الله أعلم أن الله على كل شيء قدير، أعلم أن الله على كل شيء قدير، أعلم أن الله على كل شيء قدير، وأن الله قد أحاط بكل شيء علما، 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 وأن الله قد أحاط بكل شيء علما. اللهم استرني بالعافية في الدنيا والآخرة، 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 اللهم استرني بالعافية في الدنيا والآخرة. لا إله إلا الله الملك الحق المبين، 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 لا إله إلا الله الملك الحق المبين. اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. اللهم مالك الملك، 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 تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء
قدير اللهم مالك الملك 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 تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير اللهم مالك الملك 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 تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير اللهم مالك الملك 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 تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير اللهم مالك الملك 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 تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير اللهم مالك الملك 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 تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير ألف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم ألف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم ألف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم ألف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم ألف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم ألف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم ألف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم ألف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم ألف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم ألف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم ألف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم ألف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم ألف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم ألف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم ألف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم ألف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير أعوذ بكلمات الله التامة من غضبه وعقابه ومن شر عباده ومن همزات الشياطين وإن يحضرون أعوذ بكلمات الله التامة من غضبه وعقابه ومن شر عباده ومن همزات الشياطين وإن يحضرون أعوذ بكلمات الله التامة من غضبه وعقابه ومن شر عباده ومن همزات الشياطين وإن يحضرون أعوذ بكلمات الله التامة من غضبه وعقابه ومن شر عباده ومن همزات الشياطين وإن يحضرون أعوذ بكلمات الله التامة من غضبه وعقابه ومن شر عباده ومن همزات الشياطين وإن يحضرون أعوذ بكلمات الله التامة من غضبه وعقابه ومن شر عباده ومن همزات الشياطين وإن يحضرون أعوذ بكلمات الله التامة من غضبه وعقابه ومن شر عباده ومن همزات الشياطين وإن يحضرون أعوذ بكلمات الله التامة من غضبه وعقابه ومن شر عباده ومن همزات الشياطين وإن يحضرون أعوذ بكلمات الله التامة من غضبه وعقابه ومن شر عباده ومن همزات الشياطين وإن يحضرون أعوذ بكلمات الله التامة من غضبه وعقابه ومن شر عباده ومن همزات الشياطين وإن يحضرون أعوذ بكلمات الله التامة من غضبه وعقابه ومن شر عباده ومن همزات الشياطين وإن يحضرون أعوذ بكلمات الله التامة من غضبه وعقابه ومن شر عباده ومن همزات الشياطين وإن يحضرون أعوذ بكلمات الله التامة من غضبه وعقابه ومن شر عباده ومن همزات الشياطين وإن يحضرون أعوذ بكلمات الله التامة من غضبه وعقابه ومن شر عباده ومن همزات الشياطين وإن يحضرون أعوذ بكلمات الله التامة من غضبه وعقابه ومن شر عباده ومن همزات الشياطين وإن يحضرون أعوذ بكلمات الله التامة من غضبه وعقابه ومن شر عباده ومن همزات الشياطين وإن يحضرون أعوذ بكلمات الله التامة من غضبه وعقابه ومن شر عباده ومن همزات الشياطين وإن يحضرون أعوذ بكلمات الله التامة من غضبه وعقابه ومن شر عباده ومن همزات الشياطين وإن يحضرون أعوذ بكلمات الله التامة من غضبه وعقابه ومن شر عباده ومن همزات الشياطين وإن يحضرون أعوذ بكلمات الله التامة من غضبه وعقابه ومن شر عباده ومن همزات الشياطين وإن يحضرون أعوذ بكلمات الله التامة من غضبه وعقابه ومن شر عباده ومن همزات الشياطين وإن يحضرون
أعوذ بكلمات الله التامة من غضبه وعقابه ومن شر عباده ومن همزات الشياطين من يحضرون. أعوذ بكلمات الله التامة من غضبه وعقابه ومن شر عباده ومن همزات الشياطين من يحضرون. أعوذ بكلمات الله التامة من غضبه وعقابه ومن شر عباده ومن همزات الشياطين من يحضرون. أعوذ بكلمات الله التامة من غضبه ومن عقابه ومن شر عباده ومن همزات الشياطين من يحضرون. أعوذ بكلمات الله التامة من غضبه وعقابه ومن شر عباده ومن همزات الشياطين من يحضرون. أعوذ بكلمات الله التامة من غضبه وعقابه ومن شر عباده ومن همزات الشياطين من يحضرون. أعوذ بكلمات الله التامة من غضبه وعقابه ومن شر عباده ومن همزات الشياطين من يحضرون. أعوذ بكلمات الله التامة من غضبه وعقابه ومن شر عباده ومن همزات الشياطين من يحضرون. أعوذ بكلمات الله التامة من غضبه وعقابه ومن شر عباده ومن همزات الشياطين من يحضرون. أعوذ بكلمات الله التامة من غضبه وعقابه ومن شر عباده ومن همزات الشياطين ومن يحضرون. أعوذ بكلمات الله التامة من غضبه وعقابه ومن شر عباده ومن همزات الشياطين من يحضرون. أعوذ بكلمات الله التامة من غضبه وعقابه ومن شر عباده ومن همزات الشياطين من يحضرون. أعوذ بكلمات الله التامة من غضبه وعقابه ومن شر عباده ومن همزات الشياطين من يحضرون. أعوذ بكلمات الله التامة من غضبه وعقابه ومن شر عباده ومن همزات الشياطين من يحضرون. أعوذ بكلمات الله التامة من غضبه وعقابه ومن شر عباده ومن همزات الشياطين من يحضرون. أعوذ بكلمات الله التامة من غضبه وعقابه ومن شر عباده ومن همزات الشياطين من يحضرون. أعوذ بكلمات الله التامة من غضبه وعقابه ومن شر عباده ومن همزات الشياطين من يحضرون. أعوذ بكلمات الله التامة من غضبه وعقابه ومن شر عباده ومن همزات الشياطين من يحضرون. أعوذ بكلمات الله التامة من غضبه وعقابه ومن شر عباده ومن همزات الشياطين من يحضرون. أعوذ بكلمات الله التامة من غضبه وعقابه ومن شر عباده ومن همزات الشياطين من يحضرون. أعوذ بكلمات الله التامة من غضبه وعقابه ومن شر عباده ومن همزات الشياطين من يحضرون. أعوذ بكلمات الله التامة من غضبه وعقابه ومن شر عباده ومن همزات الشياطين من يحضرون. أعوذ بكلمات الله التامة من غضبه وعقابه ومن شر عباده ومن همزات الشياطين من يحضرون. أعوذ بكلمات الله التامة من غضبه وعقابه ومن شر عباده ومن همزات الشياطين من يحضرون. أعوذ بكلمات الله التامة من غضبه وعقابه ومن شر عباده ومن همزات الشياطين من يحضرون. أعوذ بكلمات الله التامة من غضبه وعقابه ومن شر عباده ومن همزات الشياطين من يحضرون. ألف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم. ألف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. ألف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم. ألف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة والكافرون هم الظالمون. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. لا إكراه في الدين قد تبين الرشد من الغي فمن يكفر بالطاغوت يؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى له انفصام لها والله سميع عليم. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور والذين كفروا اليوم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم وتخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا واخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا
واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم. ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه ولا يفلح الكافرون. وقل ربي اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة أصحاب الجنة هم الفائزون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. والله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة الرحمن الرحيم. والله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. والله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. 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 يا جبار يا ذا الجلال والإكرام. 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 يا جبار يا ذا الجلال والإكرام.
يا جبار يا ذا الجلال والإكرام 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 أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ بكلمات الله التامة من غضبه وعقابه ومن شر عباده ومن همزات الشياطين من يحضرون أعوذ بكلمات الله التامة من غضبه وعقابه ومن شر عباده ومن همزات الشياطين من يحضرون أعوذ بكلمات الله التامة من غضبه وعقابه ومن شر عباده ومن همزات الشياطين من يحضرون أعوذ بكلمات الله التامة من غضبه وعقابه ومن شر عباده ومن همزات الشياطين من يحضرون أعوذ بكلمات الله التامة من غضبه وعقابه ومن شر عباده ومن همزات الشياطين من يحضرون أعوذ بكلمات الله التامة من غضبه وعقابه ومن شر عباده ومن همزات الشياطين من يحضرون أعوذ بكلمات الله التامة من غضبه وعقابه ومن شر عباده ومن همزات الشياطين من يحضرون أعوذ بكلمات الله التامة من غضبه وعقابه ومن شر عباده ومن همزات الشياطين من يحضرون أعوذ بكلمات الله التامة من غضبه وعقابه ومن شر عباده ومن همزات الشياطين من يحضرون أعوذ بكلمات الله التامة من غضبه وعقابه ومن شر عباده ومن همزات الشياطين من يحضرون أعوذ بكلمات الله التامة من غضبه وعقابه ومن شر عباده ومن همزات الشياطين من يحضرون أعوذ بكلمات الله التامة من غضبه وعقابه ومن شر عباده ومن همزات الشياطين من يحضرون أعوذ بكلمات الله التامة من غضبه وعقابه ومن شر عباده ومن همزات الشياطين من يحضرون أعوذ بكلمات الله التامة من غضبه وعقابه ومن شر عباده ومن همزات الشياطين من يحضرون اللهم صل على محمد كما تحب وترضى له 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 لا مطلوب إلا الله لا مقصود إلا الله لا مرغوب إلا الله لا محبوب إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا مطلوب إلا الله ما لا مقصود إلا الله لا مرغوب إلا الله لا محبوب إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا مطلوب إلا الله لا مقصود إلا الله لا مرغوب إلا الله لا محبوب إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا مطلوب إلا الله لا مقصود إلا الله لا مرغوب إلا الله لا محبوب إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا مطلوب إلا الله لا مقصود إلا الله لا مرغوب إلا الله لا محبوب إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا مطلوب إلا الله لا مقصود إلا الله لا مرغوب إلا الله لا محبوب إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا مطلوب إلا الله لا مطلوب إلا الله لا مطلوب إلا الله لا مرغوب إلا الله لا محبوب إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا مطلوب إلا الله لا مطلوب إلا الله لا مرغوب إلا الله لا محبوب إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا مطلوب إلا الله لا مرغوب إلا الله لا محبوب إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا مطلوب إلا الله لا مرغوب إلا الله لا محبوب إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا مطلوب إلا الله لا مقصود إلا الله لا مرغوب إلا الله لا محبوب إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا مطلوب إلا الله لا مقصود إلا الله لا مرغوب إلا الله لا محبوب إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا مطلوب إلا الله لا مقصود إلا الله لا مرغوب إلا الله لا محبوب إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله
لا مطلوب إلا الله لا مقصود إلا الله لا مرغوب إلا الله لا محبوب إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا مطلوب إلا الله لا مقصود إلا الله لا مرغوب إلا الله لا محبوب إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا مطلوب إلا الله لا مقصود إلا الله لا مرغوب إلا الله لا محبوب إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا مطلوب إلا الله لا مقصود إلا الله لا مرغوب إلا الله لا محبوب إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا مطلوب إلا الله لا مقصود إلا الله لا مرغوب إلا الله لا محبوب إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا مطلوب إلا الله لا مرغوب إلا الله لا محبوب إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا مطلوب إلا الله لا مقصود إلا الله لا مرغوب إلا الله لا محبوب إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا مطلوب إلا الله لا مقصود إلا الله لا مرغوب إلا الله لا محبوب إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا مطلوب إلا الله لا مقصود إلا الله مرغوب إلا الله لا محبوب إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله